اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. بنبدأ النهاردة سلسلة جديدة معانا في القناة، بس انا بعتبرها هتكون افضل سلسلة موجودة عندنا، وهي سلسلة افضل افلام شفتها في حياتي. واللي ما شافش سلاسل عندنا قبل كده في القناة يقدر يخش على قوائم التشغيل اللي موجودة ويتابع سلاسل القناة اللي موجودة. النهاردة بقى هنبدأ سلسلة افضل افلام شفتها في حياتي، واخترت لكم 5 افلام انا بعتبرهم من افضل 5 افلام انا شفتهم في حياتي قبل كده. الافلام دي جميلة جدا. معظم الافلام اللي معانا هتكون كلاسيكية شوية، بس انصحك بشدة ان انت تشوف القائمة دي لانها هتكون قائمة مميزة جدا. وهستنى ترشيحاتكم لافلام تانية في الكومنتات. ويلا بينا نبدأ الحلقة الروعة بتاعتنا النهاردة. في المركز الخامس اخترنا فيلم روعة من إنتاج 2003. الفيلم اللي بيحكي عن 3 كانوا صحاب وهم صغيرين، هما جيمي وشون وديف، اللي بيتقابلوا تاني بس بعد مرور 25 سنة. بس بيتقابلوا المرة دي في حادثة صعبة جدا. الحادثة دي هي موت كاتي بنت جيمي اللي عندها 19 سنة، اللي لقوا جثتها في جنينة من جناين بوسطن ومقتولة بشكل بشع. عشان بعد كده يتكلف شون اللي بقى بيشتغل محقق في الشرطة ان هو يتولى التحقيق في القضية دي عشان يكتشف القاتل. وبيبدأ فعلا هو وشريكه في الشغل يشتغلوا على القضية. في نفس الوقت فكرة الانتقام كانت مسيطرة على عقلية جيمي بشكل رهيب. يا ترى مين قتل بنته بالشكل المروع ده، عشان هو كمان يبدأ يخطط ان هو يدور على القاتل ده. بس خلال تحقيقات الشرطة بتكتشف حاجة صعبة جدا. بيكتشف شون من بعض الأدلة ان تورط صديقهم القديم ديف في القضية، واعتبروه هو المشتبه الأول فيه. يا ترى بقى هو اللي قاتل ولا لأ؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده، اللي في خلال رحلة البحث عن الحقيقة هتكتشف فيه أحداث مهمة جدا عن الماضي. فيلم روعة جدا. We washed him clean. في المركز الرابع معانا النهاردة اخترنا فيلم أسباني من إنتاج 2016، واحد من أجمل أفلام الغموض اللي ممكن تشوفها. فيلم بيحكي عن قصة رجل أعمال اسمه أدريان. أدريان ده كان بيخون مراته، وفي يوم هو راجع مع عشيقته خبطوا شاب بالعربية، والشاب ده مات. عشان بعد كده قرروا هما الاتنين ان هما يتخلصوا من الجثة دي. واما اي حد يسألهم عن اللي حصل يقولوا ان هما ما يعرفوش اي حاجة وما شافوش اي حاجة، عشان بعد كده يكتشفوا موت عشيقته دي ويكون هو المتهم الوحيد في القضية، لان هما الاتنين كانوا في نفس الأوضة في الفندق. ده غير ان الأوضة مقفولة من جوه، وشبابيك الأوضة كمان مقفولة ومفيش اي حد يقدر يفتحها الا عمال الفندق. غير ان بصماته اصلا موجودة على أداة الجريمة، يعني القضية لابساه. رغم ان هو بيأكد ان هو بريء، بس كل حاجة ضده، عشان يتفق مع المحامي بتاعه ان هو يثبت براءته بأي طريقة. عشان يقول له المحامي بتاعه ان في محامية شاطرة جدا في الموضوع ده تقدر تخرج اي أدلة براءة لأي قضية بتتولاها، عشان يحدد له ميعاد معاها ويبدأ يقعد معاها في جلسة. الجلسة دي أساسها الأول والأخير الصدق في كل حاجة. يا ترى بقى هتقدر تطلعه من القضية دي؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. Y usted también. Nadie ha visto nada, nadie sabe nada. ¿Qué le sugiere este puzzle? ¿Qué le sugiere a usted? في المركز الثالث معانا النهاردة فيلم روعة من إنتاج 2010، بتدور أحداثه سنة 1954 لما بيتم تكليف المحققين الفيدراليين تيدي اللي بيقوم بدوره ليوناردو دي كابريو وشريكه الجديد تشاك اللي بيقوم بدوره مارك رافلو، لما بيتولوا التحقيق في اختفاء مريضة اسمها راشيل سونادو. دي اختفت من مصحة نفسية موجودة في جزيرة شاتر. الجزيرة دي النائية اللي موجودة في مينا بوسطن. عشان هما الاتنين يوصلوا الجزيرة، بعدها على طول تضرب الجزيرة عاصفة شديدة جدا. العاصفة دي بتتسبب انهم مش هيقدروا يرجعوا تاني الا بعد كذا يوم لما تخلص العاصفة دي.
عشان يبدأوا التحقيق في القضية. وأول ما يبدأوا مع المرضى اللي موجودين أصلا، وبعد كده يحققوا مع الدكتور جون كاولي. الدكتور ده هو الدكتور النفسي اللي موجود جوه المصحة، والدكتور ده هو اللي في ايده كل حاجة جوه المصحة، واللي بلغهم ان هم يقدروا يحققوا مع اي حد وفي كل مكان ما عدا مكانين بس، هو الجناح سي والمنارة، عشان دي اماكن خطرة جدا وممنوع اي حد يخش فيها. عشان بعد ما يبدأوا التحقيقات ومن كلام الدكتور ومن تحقيقات مع المرضى يبدأوا يشكوا في كل حاجة جوه المصحة دي. بس يا ترى بقى ايه اللي هم هيكتشفوه؟ ده اللي هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده. Going somewhere? في المركز التاني معانا النهاردة اخترنا واحد من أجمل الأفلام في تاريخ السينما، ده غير إنه من بطولة النجم المفضل عندي هو توم هانكس، واللي أكيد هتشوفوا له فيلم في كل حلقة من حلقات السلسلة دي. الفيلم اللي معانا النهاردة من إنتاج 1994، واللي بتبدأ أحداث الفيلم لما بيكون فورست جامب قاعد في كرسي انتظار الأتوبيس في الشارع في مدينة سافانا في جورجيا، وبيحكي قصة حياته لمجموعة من الناس اللي قاعدين مستنيين الأتوبيس زيه. كل شوية يجي حد ويقوم حد، ويفضل هو مكمل في حكاية قصة حياته من أول ما كان طفل صغير معدل ذكائه قليل جدا جدا، ده غير معاناته مع التقوس الشديد في رجله اللي اتولد بيه. لكن أمه كانت هي أكبر داعم ليه في الحياة، هي اللي ربت فيه الثقة بالنفس وإنه مختلف عن أي حد، وإنه يقدر يكون أحسن واحد في العالم عكس كلام الناس عليه، عشان يحكي قصة حياته اللي كان فيها طرف من أهم الأحداث اللي حصلت في القرن اللي احنا فيه ده، زي حرب فيتنام وفضيحة ووترجيت السياسية. الفيلم ده روعة بجد، ويا بخت أي حد لسه هيشوفه للمرة الأولى. But I know what love is. Robin Wright. Will you marry me? I'd make a good husband, Jenny. You would, Forrest. But you won't marry me. Gary Sinise. I never thanked you for saving my life. And Sally Field. My boy Forrest is going to get the same opportunities as everyone else. A film by Robert Zemeckis. What's my destiny, Mom? You're going to have to figure that out for yourself. The world will never seem the same once you've seen it through the eyes of Forrest Gump. My mom always said life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. في المركز الأول معانا النهاردة اخترنا فيلم بيعتبر من أجمل الأفلام في التاريخ. لو لسه ما شفتش الفيلم ده ما تترددش وادخل شوفه على طول، حتى لو هو أبيض وأسود. فيلم من إنتاج 1957، فيلم حواري روعة جدا. كل اللي اتصور جوه الفيلم ده هو أوضة واحدة، أوضة فيها ترابيزة ومروحة و12 واحد. ال 12 واحد دول هم اللي بيعملوا مداولات بين هيئة المحلفين. الهيئة المحلفين دي بتعمل مداولة في قضية جنائية من الدرجة الأولى، وهي قتل عمد، عشان يحكموا على ولد متهم بقتل أبوه ومحكوم عليه بالإعدام بالكرسي الكهربي. قانون هيئة المحلفين المكونة من 11 واحد إن تنفيذ حكم الإعدام لازم يكون بإجماع الآراء، يعني لازم ال 12 يقولوا مذنب أو ال 12 يقولوا بريء، ما ينفعش حد فيها زي إجماع الآراء. ده اللي خلق قصة الفيلم، لما ال 11 واحد من هيئة المحلفين أقروا بعد شهادة الشهود اللي هي كانت الست الكبيرة اللي ساكنة في الشقة اللي تحتهم، أو حتى الراجل اللي كان معدي، أقروا إنه مذنب، عشان يجي عضو هيئة المحلفين رقم 8 ويعارض القرار، لأنه شايف إن إعدام بني آدم ما ينفعش يكون برفع الإيد وخلاص. يا ترى بقى ال 11 هيقنعوا الواحد ولا الواحد هيقنع ال 11؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده، اللي يستحقه بكل جدارة يكون معانا هو النهاردة المركز الأول. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.